سدد الله ساعدي، سدد الله ساعدي كي أكتب فوق صحف الفرات قصيدتي. قابع بكمد أنا، وأحزان الطف أنهكت روحي وجسدي. غبار الزائرين لفحت وجنتاي، طوبى لكل من ينال شفاعة آل أحمدي. بجوار نهر العندم حطت رحالهم 70 كوكبا، أنوارهم قبس من نور محمدي. هذا الحسين بن علي وفاطمة، صبط الرسول المصطفى طيب الخلق والمولد. أيمنع ابن الزهراء شرب ثجاج مائه من ابن سعد وشمر وابن آكلة الأكباد؟ عطاش الفواطم جفت أكبادهن، وقلوب أمية يملأها جمام البغض والأحقاد. من صم الصياقيد رب العزة أنزلها، ويحرم الآل أشرف الخلق والعباد. سكبت المجرات حزن دموعها، وروت ثالث أهل الكساء ضياء الرشاد. وانشطرت السماوات العلا لمصاب حسين، أبو الأحرار كالنجم الفرقدي. لهفي للعباس، لهفي للعباس عذب الفرات يجري أمامه، ورمى الماء ليواسي الإمام السندي. لله معجزات في الإسراء أنزلها، ذي الجلال على المصطفى بحق صاحب الأمجاد. براق الله لطه سخرها، وأسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى بيت المقدس. طويت الأرض لزينهم، وصلى على أجساد الشهداء إمام العابدين السجاد. شيدت قباب الدر فوق مرقدهم، وعانق حبهم كبد السماء بالمآذن والمساجد. يا حجة الله يا صاحب الكتيبة الخضراء، عجل عجل بالظهور. عم الجور بالفسوق والفساد، فبيارق الخرساني باسقات كالطود، أن حي على الجهاد.